صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم بخير ويلقاكم الفيديو تاعي في احسن الاحوال يا رب. بون غالياتي، اليوم جيتكم بفيديو تاني خفيف ظريف. الفيديو اللي فات كنت عملت صوص بلانش مع لي كروكيت دو غي. دونك بقات لي لاصوص تاعي اليوم وغدوه درتو للعشاء. اليوم وغدوه الغدا بقات لي لاصوص وبقى لي طريف تاع الروز مداوي. ايبا واش قلت، قلت والله ندير الغدا لولادي ما نطيشوش حنا باسكو لاصوص مطيبه بالدجاجيتو. قلت ما نطيشهاش. واش درت لها؟ درت لها غطا، درتها غطا في الفوغ. وعملت لوليداتي تحليه. تبعوا معايا دوك تشوفوا كيفاه درت بطريقه بسيطه جدا. توجور حباباتي نقول لكم اني مشني في سميره تيفي ولا اني في جو سي با غراند، يعني وحده شافه كبيره غراند شيف. نو، راني ربت بيت بسيطه قاعده نتقلب هك وهك مع وليداتي ونحوس ديما نعطيهم الافضل والافضل والابن واللي فيها فايده. بون حطيت كعبات تاع البطاطا شرشمو في الماء وملح وشويه تاع ثوم، ومن بعد نص طياب، ومن بعد قصيتهم دهنت البلا تاعي بالزبده وقصيتهم وحطيتهم دي غونديل وحطيتهم في البلا هذاك، ومن بعد درت لهم شويه تاع المعدنوس وزدت لهم شويه تاع زيتون مقصوص. ومن بعد لاصوص هذيك حطيت فيها شويه تاع لاصوص اللي بقات لي من البارح اللي درت بها لاصوص تاع الروز. احنا ما نطيشوش وما نبدروش حباباتي، قلت لك انا نتقلبوا هك وهك نهار هك ونهار هك، وديما الحمد لله ديما نحط حويجه باهيه لوليداتي. ودرت شويه تاع الفرomاج ولاصوص هذيك اللي بقات لي مضيفه يعني كي بقات حطيتها في الفريجيدار مغطيه لبس عليها. درت لها 3 عظمات وخلطتها وحطيتها في فوق البطاطا والمعدنوس اللي درته، ومن فوق درت شويه تاع لا شابلور وحطيتها في الفوغ. يعني جات اقسم بالله حباباتي رايعه هايله هايله. جربوها ما تندموش. والروز اللي بقى لي زيد درت له نفس الطريقه تاع البارح، امي اليوم حطيته كمقبله تاني. ما حبيتش ندير فوق منه لاصوص باسكو ولادي عجبهم شايح شويه تاع الفرماج من داخل وسيتو. هذا هو كفكرة، ان شاء الله تاخذوا فكرة وما نبدلوش حباباتي وما نفسدوش يعني ونحطوا لوليداتنا البنه صدقوني بنين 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 ما نقولكمش. هذه هي حباباتي، والله قلت نشارككم معايا يعني تدبيره الانسان حويجه تبقى له يغطيها مضيفه يغلفها ويحطها في الفريجيدار الغدوه ان شاء الله يستعملها وياكلها مع وليداته بالصحه والهنا. وكيعود كاين الرفاهيه وكاين الخير معليش الانسان يقدم لولادو تفاصون الشي اللي في يده. انا اختكم بسيطه ونحب البساطه ونحب ديما نقدم حويجه مليحه لوليداتي مهما كانت بساطتها. هذا ما كان. ودرت معك ودرت شويه تاع الجي، ما حبيتش نعته لكم باسكو حاجه بسيطه. درت شويه تاع قارص وشويه تاع الماء وربع كاس حليب في وهذيك الغطا ما عرفتش قاعده دير تما غطا تاع سعيده. المهم حبيباتي قلت لكم ماني على طبيعتي، ماني سميره تيفي، ماني قاعده نقدم في برنامج. انا اختكم بسيطه جدا عايشه في دارها كل يوم ويومه مع وليداتها. وهذا مكان جيساي نقدم لحباباتي ما نقول يعني مش بشي كبير اللي نديرو بحوايج بسيطه خلاه. وجاتني في بالي نعمل تحليه هادو من بقايا رمضان حباباتي، اني ما شريت والو ما قضيت والو. بقاو عندي شويه دوك تاع لي بودواغ تاع اللي يديروا بها التيراميسو ايتو اللي جو سي با، واحد يعيطوا لهم لونغ دو شان، واحد يعيط لهم لي بودواغ فاصون هذوما. قلت والله ندير الشيء اللي كاين في الدار نديرو خلاص. وقلت نشاركها مع حباباتي. الوغ راح ندير اون كريم تجي كي لا كريم باتيسير، تجي نو با لا كريم باتيسير تجيني كيما كيفاش كريم كراميل ولا جو سي با تاع اللي يتباع ب 2500. بون عملت هاد القهوه نسكافي اللي هي قهوه سريعه الذوبان، دوبتها في شويه تاع الحليب وحطيت هادو لي بودواغ. وحباباتي ما كفاونيش للاسف الشديد، ونعت لكم مالغريسا يعني تصرنا ما كفانيش الباكي. وعندي شويه تاع الحليب حطيت فيهم صفار بيضاء باش تعطيني القوام وتعطيني لوغوسي.
وحطيت فيها 2 مغارف ونص تاع مايزينا اللي هي الذره. آه، وش حطيت معاهم؟ فوالا، وحطيت معاهم 3 مغارف تاع الكاكاو، وحطيت معاهم مغرفه تاع عطر الفاني. هذا لو كونسونطري باسكو نشريو بلا دوز. لا دوز ب15 ميل، هي القرعه كبيره. ملي تروحي عند اللي يبيعوا المواد تاع لي غاتو، تاع اللي يبيعوا مواد الحلويات، فوالا، يعطيوك لا دوز ب15 ميل. انا كل مره نشري اون دوز نتاعكو ونخليها في الدار. ليسونسيال نخلطوا هادو حباباتي مع بعضنا كامل، نخلطهم. وكنت حاطه اون كاسرول فوق النار اللي فيها 3 كيسان تاع حليب و3 مغارف سكر بيان بومبي. دوك تشوفوا الطريقه كيفاه. حطيتهم ومن بعد هادو ندوبهم مع بعضهم باه كي نحطهم فوق الحليب يجوني ما يديروش لي غريمو. فوالا، هذه هي. وفرحت وليداتي يعني بحويجه بسيطه، وبنت لهم درت لهم ان ديسير والحمد لله. مالغري يعني سامبل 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 فوق ما تتصوروا. ماني قاديه من برا، ماني دايره غون شوز. درت اون كريم اللي جات بنينه باللوغو هذاك، لوغو تاع الكراميل بالكاكاو يعني جات على الكيف، بنينه. هاو الحليب، وبعد ما سخن معايا حطيت له السكر، ونضيف هذا الخليط اللي كنت درته بالعظام والكاكاو اللي شتو معايا تفاصون، نحطوه بشويه بشويه ونخلط باه ما يديروش مع لي غريمو. والحمد لله جاتني كريم بيان ليس هايله. شوفوا معايا كيفاه جات كيما لا كريم ديسير. فوالا، هذا هو اللي لقيت اختكم الكلمه لا غالب ما تلوموش حباباتي. ونعمرهم في ليفير هذوك اللي درتهم. ونعت لكم ثاني حباباتي اللي ما نخبي والو، نعت لكم باسكو ما كفانيش، جاوني غير 3 كاملين. نورمالمون نحط لي بودوار ندير 2 زيتاج كيما شفتوا معايا. الوغ الاخرين ما كفاونيش، خليتهم كيما هكاك. ومن فوق درت لهم شويه تاع الجوز، هاي حاجه فيتامين، ودارتها الميمه في الدار. وفرحت بها وليداتي مع الحمد والشكر حباباتي. وقلت نشاركها معكم، تاخذوا يمكن فكره بحوايج بسيطه نقدروا نفرحوا وليداتنا. ونشكركم بزاف حباباتي على تعليقاتكم، وربي يخليكم ليا بزاف بزاف بزاف. ام يونس، مايا بوطه، ام دارين، بايا، اسماء، رفيقه. شوف كل حباب